عسلامة ومرحبا بكم. اليوم في التقبل حلقة جديدة. اليوم مشينا سنة على عائلة عندهم ولدهم بكالوريا، donc باش نحاولوا نوفروا له ظروف ملائمة باش ينجم يريفز وينجم يعدي في ظروف طيبة. donc طب بعضنا كيفاش باش تكون العملية. مرحبا يا بابا، ça va لاباس؟ انا bon سلت في الحومه وصلوني للدار هذه، اعتبرني ولد الدار. مرحبا بخويا. باش ندخل ومعناتها وتحكي لي الوضعية كاملة وشنو هو الناقص واحنا باش نقوم معاه بالواجب. مرحبا فما حتى مرحبا بخويا، تفضل تفضل تفضل. هذه بيتي انا نربط فيها. comme quoi هي صاله وبيت، فهمت؟ منها صاله منها بيت. même temps صاله وبيت نوم. حالة حليلة تشوف تفرج. هذه بيت الوليد. هذه وين يريفز هو؟ هذه وين يريفز وين يبات وكل شيء. شنو هذه بيتو معناتها؟ هذه معناتها الظروف تاع معناتها نتاع انه يريفز فيها باك. زاد جاتني كورونا، انا ساعات نصور ايامات، خاطر نخدم مصور، ساعات ندبر ايامات، ندبر حاجة من 20 مارس تو ضربه. وفي الشتاء كيفاش معناها؟ في الشتاء تفرج، ما نعرفش هاك، ما نعرفش صور شوف، هذا كله في الشتاء. شوف الشتاء، اذا كان في الشتاء شوف تفرج كيفاش. تفرج هاك. انا باش نقوم معك بالواجب واهل الخير باش يقوم معك بالواجب، باش نوفروا لك ظروف طيبة وملائمه انك تريفز للباك وتريفز على روحك وترجع تقرا على روحك وتعدي معدل باهي. راه مش تنجح في نجاحك، راه باش نعاود نجي نصور والدنيا ما نشنعوها. وصلنا تويك قدام دار نجم The Voice، متحصل على المرتبة الاولى في The Voice مهدي العياشي. تبوا بعضنا مهدوش. انا اليوم باش نوريك montant معين من غير لا تذكر لا الاسم لا حتى شيء، وانت خويا تحب تعاون ولا ما تحبش تعاون؟ خويا ميرسي. عايش عايش. ان شاء الله ربي يقدرك ديما على فعل الخير. خويا ميرسي ليك. عندي حتى مزية بابا، عم بوزينك. معز يرحم. عايش كرم. يا سعدي قديش تعمل غادي؟ بحذا صاحبي. بحذا صاحبي نصلح في حاجة. تقبل ولا؟ اي هي باش تختار واحد منهم ولا؟ اي انت باش تختار. اختاروا هذا. خويا بارك الله فيك صاحبي. اسمعني بابا. عندي فازة، عندي صاحبي. هاي. من غير ما هو ما يحبش يظهر، فهمتني؟ فهمتك. ملي مازلنا نخدم وقتها في الراديو وكل شيء هو يحب يعاون وكل شيء، اما باش نعطيك الامور كنت نستقبل معاه توا. فهمتني؟ وانت تقبل باش تدفع ولا؟ نقبل bien sûr نقبل. ميرسي خويا عايشك. ويعطيك الصحة وسلم على الأولاد الكل، صدوق نوفل الجماعة الكل، ويعطيك الصحة تخدم في خدمة مزيانة رمزي. ريان ريان، أنا كما تعرف برنامجي نمشي الفنانين باش نوريهم les montants تاع ناس محتاجين باش نعاونوهم، donc أنت اليوم تقبل أنك تعاون الناس هذيا ولا؟ دلل خويا نعاونوا باللي نقدروا إن شاء الله. خويا merci beaucoup. انت بارك الله فيك. عايشك. وهذايا اقل حاجة نجمو نعملوها. انا عندي طلب اخر، عندي شهوة يقول لي انا نحبك تعملي تويك موال، نحب هكا من القلب من عند ريان يوسف. دلل. وانا شكون يحس بحالي، موالي اللي داوي جروحي، نصنع في الفرحة في خيالي، يا عيني بالله تنوحي، يا عيني بالله تنوحي، يا عيني بالله تنوحي. donc تويك بقالنا كان نعيطوا لايوب. يا ايوب ايوب اي جي جيجا. هاي يا خويا. شنو رايك تو؟ تو كان نجم تو كان نقرا وتريفز وترجع كاك تو كبير وما عادش على ميدا كذا PC باهيه. الحمد لله. ان شاء الله امورنا مريقله خويا. ان شاء الله. توعدني révision تمشي مريقله والباك تعديه مريقل. اكيد مريقل. معاد نحب mention، راح نحب حاجة باهيه راه. بالطبيعة مريقل. تفضل تفضل فما كان خير. عايش. هكا c'est bon نتصور انا هكا تويك ظروف. ويرحم والديك ويبارك فيك وعايش لي خويا. ما عندي حتى مزية دايرة واقل واجب. الفرق بعيد برشا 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 برشا. ميرسي. هكا نكونوا كملنا حلقة اليوم، معناتها الحمد لله وفرنا الايوب اقل ما يمكن من ظروف ملائمه باش ينجم يريفز في الباك، يريفز في ظروف طيبة، جبنا له فرش، بيت نوم، PC معناتها bureau. merci الفنانين اللي عاونتنا، ميرسي سوتيفاب اللي وقف معنا زاد اليوم. ميرسي لكم انتم، تونس هكا برجالها تقف لبعضها. ميرسي، وان شاء الله ربي يوفقوا، وان شاء الله ربي ينجحوا ايوب في البكالوريا. تشاو.